انا مو ضد المرة واحكيها عام، انا مو ضد المرة واحكيها عام، انا ضد كل وحدة خفتها برخص، وانا تصدير الحكي من لساني حوك، وانا ما قاعد اتاني لك فرص. هلا وشباب بنات حبايب قلبي، شلونكم شو اخباركم؟ انا وياكم الشاعر حساني مونتير، اريد القي قصيدة طبعا من حشا الزينات وعلى راسي. الشكو وحدة خفيفة وتبيع فيكات، وارد اقلها بطليها للخفة الما تلوق عليك، بطليها للخفة الما تلوق عليك، لك انت مرة واصلك عراقية، صدقيني الخفة تلوق للحيوان، ادري انت طلي لو صخلة عوسية، عوف سوالفك عوف سوالفك كتريهن بصفحات، لا تقلدين هاي وذيك يا بنية، لك فكري بأصلك انت اصل منين، لك فكري بأصلك انت اصل منين، بالذاك البطل بنت العراقية، لا تفيكين كافو بطلح الفيكات، لا تفيكين كافو بطلح الفيكات، قالوا لك قعدنا بدولة غربية، قالوا لك قعدنا بدولة غربية، عوف سوالفك كتريهن بصفحات، عوف سوالفك كتريهن بصفحات، لا تقلدين هاي وذيك يا بنية، شيك شيك مو وجه تقول مو انسان، شيك مو وجه تقول مو انسان، كان شيطان هي وموشها بنية، الحواجب قطم كان قاطمتها الفار، وتوشم بديها تقول جنية، ولك ولادة تلبس، ولك ولادة تلبس لبس مال صغار، تتمشى بالشارع كانها شيبية، مخترع عليا من قولي هاي شبيك، مخترعة عليا من قولي هاي شبيك، بعد ربي شوار بصير غندية، بعد ربي شوار بصير غندية. تحياتي لكم حبايب قلبي، ان شاء الله عجبتكم القصيدة.